السلام عليكم، معكم غنى السيد. كثرة حالات الإنفلونزا والاشتباه بالإصابة بال H1N1 الله يبعده عن الجميع ويشفي كل مريض. حبيت أعمل فيديو عن أهمية الفجل وسكر النبات، السكر الفضي المعروف لدى الجميع. ليش الفجل وسكر النبات؟ الفجل يعالج التهاب الحلق والحنجرة، يحمي من الإصابة بالرشح واحتقان الحنجرة. هلأ مثل ما احنا شايفين، باخد الفجلة بقصها من فوق و وباعملها قاعدة من تحت وباحفرها يا بالمحفرة أو بالسكينة ما بيفرق. هو مصدر مهم لفيتامين سي ومضاد للأكسدة، ويعمل على إزالة سموم الجسم. يعمل على تعزيز المناعة ضد الميكروبات، يحارب الجذور الحرة. كتير كتير مفيد. مثل ما أنا شايفين بعد ما حفرتها بجيب سكر الفضي وبحطه فيها. السكر النبات أو السكر الفضي بيعالج البحة، بيعالج التهابات الحنجرة، مشاكل الصدر، الجهاز التنفسي، لحالات الربو. كتير منيح. هلأ بغطيها وبلفها بالنايلون الشفاف وبتركها لتاني يوم. عملوا أبحاث كتير عليه، يقاوم الإصابة بالسرطانات، يقتل الخلايا السرطانية، يمنع أزمات الربو والسعال. هلأ بعد تاني يوم راح يصير سائل مثل ما احنا شايفين هيك. هذا بنشربه الصبح، الظهر، بأي وقت ما بنلاقي غير نشفت إن شاء الله الكحة وراح البلغم، وإن شاء الله فيه الفائدة يا رب للجميع. وما بننسى إنه نغلف الصحن اللي بنحط فيه الفجل بالنايلون ومنخبيه. كمان ما ننسى إنه نستخدم منقوع اليانسون بعد ما نغلي المي وبنحط يانسون وبنشربه، كمان كتير مفيد. بتخلص من مشاكل الجهاز التنفسي مثل الربو وضيق النفس وطارد البلغم. لا تنسوا دعمكم لي باللايك والشير ومشاركة المقطع مع أصحابكم وأحبابكم، وإن شاء الله بالصحة الدائمة للجميع يا رب.